السلام عليكم ومرحبا بكم حلويات خديجه. اليوم ان شاء الله نوجدوا صابلي بمذاق النعناع والحامض. صابلي لذيذ جدا مع العجينه اللي المعتمده عندي اللي كيجيكم بها الصابلي كيبقى في الشكل ديالو كيجي لذيذ بزاف. ندوزو مع بعض نتعرفوا على المقادير ونشوفوا طريقه التحضير. قبل ما ندوزو المقادير ما تنساوش انكم تعملوا لايك للفيديو وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم باش هكا تشجعوني باش ننزل لكم ان شاء الله المزيد من الوصفات. نخليكم مع الفيديو، نتمنى لكم فرجه ممتعه. الصابلي ديالنا نحتاجو فيه 600 غرام ديال الدقيق ديال الفرص، نحتاجو فيه 200 غرام ديال السكر كلاصي العادي، كنحتاجو فيه 2 ديال البيضات، وكنحتاجو 250 غرام ديال الزبده من اصل حيواني، وكنحتاجو قشره ديال حمضه محكوكه، وعندنا هنايا النكهه ديال النعناع. هاد النكهه راه متوفره عند جميع الناس اللي كيبيعوا كمواد ديال الحلويات. صافي غندوز دابا باش نعجن الصابلي ديالي. كنخلطوا الزبده مع السكر كلاصي وكندمجوهم حتى كتولي لنا الزبده على شكل خمار. صافي هادي بشكل ديال الزبده ملي كندمجوها مزيان مع السكر كلاصي. دابا غنزيدوها القشره ديال الحامض، وغنزيدها واحد المعلقه تقريبا صغيره عامره ديال النكهه ديال النعناع. ثم غندمج هاد المكونات مزيان. دابا غنضيف هاد جوج ديال البيضات، وغندمج هاد البيضات مع هاد المكونات اللي عملت من قبل. صافي وغنضيف الدقيق تدريجيا حتى كنجمع العجين. بعد ما جمعت العجينه ديالي غشيتها هنايا بواحد الغشاء بلاستيكي وغندخلها للثلاجه نخليها لمده ديال 10 دقائق على الاقل تبرد شويه. نرجع معكم من بعد نطلقوا الصابلي ديالنا. دابا من بعد ما ريحت العجينه دابا نجيب العجين ناخذ منه واحد الطرف وكنديرها في كيس بلاستيكي باش كنطلقها. وكنطلق هذا المطلق حتى كنرقق العجينه ديالي شويه. صافي من بعد ما رققت العجينه ديالي غنجيب دابا هذا المرشم هو اللي غنطبع به العجينه.
هاد المرشم دابا راه ولا متوفر عند جميع الناس اللي كيبيعوا كطوابع ديال الحلويات. كنطبع به العجينه على الشكل هذا، كنضغط عليه من الفوق باش كياخذ لي الشكل ديال المرشم من الداخل، وكنهبطو به الشكل هذا. كنديرو فوقهم واحد لاطه مفرشه بورق الطبخ على الشكل هذا، اولا البابي سولفينيزي. غنجيب شويه ديال الدقيق ندوز فيه المرشم ديالي باش كنطلع المرشم ونحيد منه العجينه السوداء. نجيب هكا شويه ديال الطحين، مره كنرش المرشم ديالي من الداخل ومن الجوانب ديالو. دابا كندخلو الوطا ديالنا للطيب في الفران على 180 درجه. الفران كنشعلوه من تحت ومن الفوق، نخليو الصابلي ديالنا حتى كيبدا يتحمر شي شويه ونخرجوه من الفران. ملي كنخرجوا الصابلي ديالنا من الفران هو باقي سخون، غنعملو شويه الكونفيتير هنا في هاد البلاصه هادي باش كيلصق فيه. ملي يكون باقي سخون كيشرب لنا السوائل اللي كاينه في الكونفيتير وكيلصق لنا الكونفيتير في الصابلي. ممكن تستعملوا اي نوع ديال الكونفيتير او المربى اللي كتفضلوا. انا غنعمل لنا شويه الحامض وغنعمل شويه ديال الكونفيتير المشماش. كما قلت لكم تعملوا الكونفيتير على حسب الذوق ديالكم. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا كما شفتوا. زوقته بديك الكونفيتير ديال الحامض مع الكونفيتير ديال المشماش. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.